اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا واسعا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع. فإنك قلت واسألوا الله من فضله، فمن فضلك أسأل، ومن عطيتك أسأل، ومن يدك الملأى أسأل يا أرحم الراحمين.